السلام عليكم خوتي المغاربة اللي داخل الوطن وخارج الوطن، مرحبا بكم في القناة ديال امي نجيه. امي نجيه، السلام عليكم. السلام عليكم. شي تحية للمتابعين ديالنا. السلام عليكم، كي درتو؟ لاباس؟ توحشناكم. كي درتو مع الشتيوه؟ مبروك الروا. الحمد لله. كي درت العائلة الهنا والهيه والبراني اللي من هنا واللي من لهيه، اللي قلتو قبلوا عليه، هذا هي هضرتي انا. خوتي، بالنسبة خوتي الفاطمة مسكينه راه ديناها ديك السيمانه، كنا ديناها بالاثنين امي نجيه، دابا راه تقريبا اخوتي 9 ايام. ديناها لواحد الدكتور مختص في الامراض الجلدية، ديناها اخوتي ولقى مسكينه، راكم عارفين الرجلين بجوج طابولها وعندها اللحم مسكين، اللحم مات لها في هاد البلايص هادو. المهم دار لها واحد البوماده دوزات لها مسكينه امي نجيه ب 250 درهم، 5000 ريال باش دوزات لها، وشرات واحد الدواء تقريبا راه شي 4000 ريال ولا 5000 ريال ديال، خرج لها واحد شامبوان، خرج لها هو كما كتشوفوا، ها هو هاد الشامبوان اللي خرج لها، خرج لها واحد البوماده، خرج لها واحد الرشاش. عشان نقول لكم الله يشافيها مسكينه ويعافيها. وعاود مشيت انا وياها اليوم، والسيد من العائلة ديال امي نجيه اللي معاهم هنايا، جارهم من العائلة ديال امي نجيه، مشينا اليوم ودار لها عاوتاني ال contrôle وشافها مسكينه. كنتمناو اخوتي تدعيو معاها، وعلى ما قال عاودي لهم امي نجيه باش الناس تعرف، عاودي لهم انتيا دابا الاكثر اللي عارفه الموضوع كيفاش. دابا هاد الحبيبات اللي عندها كانوا عندها غير جريحات غير صغيورين، لا وحده راه تجمعات لها، وحده عندها قشرة كحلة بحال الطرف ديال شي جلده، ما قدرناش نحيدوها. ملي كنقيسوها لها تتغوت، راك شوفي لا شي فرمليه تجي عندك هنا، فرمليه بزاف علينا، تجيب خصك تعطيها 2000 ريال نهار ولا يومين ولا شوف. عاد تنقلبوا دابا لقينا شي وحده اللي عاد تبقى فيها، وعندها عاوتاني طار لها هنا فهاد الحفرة هادي في اللور. جيت الظهر. اللور جيت القصعه، غير بحال جديتي المطايب وسلقتيها. دابا حاجة ملي كنديرها les couches كتمشي لها ديك الفاصلة مع les couches، كتحيد لها، كنولي نغسل لها بالصابونه ونولي ندير لها هذا قال لي الطبيب ديريه بالماء بشوية د الماء وبقيت بحال اللي كتغسلي لها، وديري لها عاوتاني هذا رشاشه، وتولي ديري لها بوماده. شوفوا بوماده قداش، pharmacien تيبيعها ب 1000 ريال، هذا قالنا ب 500 باش كاينه هذه. الله يشافيها مسكينه. دابا اخوتي بالنسبة اخوتي فاش مشينا ديك الاثنين، المهم راه شافها ولقى كما قلت لكم عندها واحد اللحم، يعني اللحم دار لها الميكروب، يعني اللحم مات لها في ديك البلاصة، ديك بحال ميته خصها، بحال ميته خصها تحيد، ما نقدرش نحيدوها لها. وكان اخوتي الطبيب يعني الطبيب كان بغى يحاول باش يحيد لها داك الشيء، ولكن قال لك دير مع مرور الدواء. فاش عاود اليوم ديناها لل contrôle قال لك اودي 9 ايام اجيو عندي 3 عشية. مشينا عنده اليوم قال لك خص شي واحد اللي يتكلف، ولا تشوفوا الطبيب الحومه او شي فرمليه او شي هذا، يعني باش تبقى ديك البلاصة دائما تغسل، تتبقى تبان غير الحموريه غير الدم. ودائما الوقاية والدواء والبوماده والى اخره. كما كتشوفوا كنتمناو اخوتي تعاونوا مع امي نجيه. امي نجيه الظروف ديالها اللي راكم عارفين، الظروف المادية ديالها صعيبة بزاف، وراه déjà عاودت لكم بزاف ديال الفيديوهات. كنتمنى تتعاونوا معاها، راه دائما كنخلي ال numéro ديالها في القناة ديالها. ودابا حتى الغدا ان شاء الله امي نجيه ونعاود نمشي معاك راك الشيء. باقي خاصها الدواء. دابا هاد المرض اللي فيها قال لك هي عشات على جنبها واخا تخسري عليها ما عرفت شحال ما تقراش. قال لك يعني عطانا الطبيب ظهرها والكريسه خصها، الا جلسنا على الكريسه خصها ما تحكش هاد الجناب يتحكوا لها مع الجناب هكا. البنت كتجلس كتبقى تكحل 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 هذا تقاس الكراسة. قال لك توصل القضية حتى 6 شهور وما نعرف، يعني حيت قال لك الا نعست البنت على هاد الجناب هادو قال لك بحال اللي كتكبوا الماء في الرملة. كنتمنى اخوتي الله يسهل عليكم توقفوا مع امي نجيه وعطيونا عافاكم ال partage، ورسلوا هاد الفيديو هذا للناس اللي كتعرفوا الناس. الحمد لله حنا المغاربة راه معروف علينا التضامن، الخير، المساعدة بعضياتنا. بارطاجيو هذا الفيديو اخوتي الله يسهل عليكم، الله يرحم لكم الوالدين. انا بكوني راه جارها راه كتبقى فينا هاد المراة وكتبقى فينا هاد البنت مسكينه. مشينا معاها اليوم في سبيل الله، مشيت معاها ديك السيمانة، مشينا لهاد الطبيب اللي قلت لكم في حمريه. دابا اللي كاين اخوتي هو اللي يقدر اخوتي تساعد معاها الله يجازيكم بخير، خصها. غادي حتى الغدا كما قلت لكم امي ناجيه ان شاء الله، وغادي نشوفوا دوك الناس ديال الهلال الاحمر الا بغاو يحسبوا شي ثمن اللي هو شي ثمن شوية مرفق، وتجي وتقدر لها داك التعقيم هكايا في الرجلين ديالها، وتنظف لها ودير لها البوماده. امي ناجيه مسكينه راه عيات، وراكم كتشوفوا امي ناجيه مسكينه راه مرا كبيرة وراه لا اله الا الله. وزيد خصك داك المقص اللي تيكون عند الطبيب، هذاك هو باش تخدمي به. حنا ما عندناش باش نحيدو المقص ديال الظفار. تتقبطي بهاكا وكتقطعي. حنا كنقيسوها لها غير شوية كتبدا تغوت، خصها اللي يعرف كونوا بها شوية، كونوا بها شوية تتحيد. ولات عندها في الوسط، وخلاص الاخرى عندها حفيره، دارت هاكا حفيره محوشه، هذيك عاد تربي اللحم. ولا نعست على جنبها صافي، ما كاين لا دواء لا والو. وقلتي لها امي ناجيه، قلتي حتى جهة الظهر. جهة الظهر عندها الظهر بحال جديتي الزيت وحرقتيها. وكتحيدات لها الجلدة مع les couches خطره. دابا راه خصني نرد هذا من يدينا، ما بدلنا ديك البلاصة، عاد نبدل لها دابا. نمشي نجيب la pommade بحال هادي، وشوفي قداش pommade. راه كاينه وحده ب1000 ريال، وحده 1000 ريال و12 ريال ديال ال pharmacien. ولا عطاني هو هي هادي. اي وحده، المهم وحده كدير 800 500، وهذه كدير 1000 ريال، كدير 50 درهم. راه عندهم. واش نقول لكم اخوتي، الله يسهل عليكم، كنتمناو تدعيو مع فاطمة مسكينه، ودعيو معاها في الكومونتيرات. هذه فيها 4 ايام، ديري 4 ايام ما دوزلكش كاع عندك الظهر وهنا وهنا، راه ما بقى والو. لا اله الا الله. دعيو اخوتي مع فاطمة الله يجازيكم بخير، ودعيو مع امي ناجيه باش ربي يعاونها على المسؤولية اللي عندها. واش نقول لكم، والله الا مسكينه راه ما راكم شفتوا الحالة اللي عطى الله، ما كتمشى مسكينه، ما بقات تقدر دير حتى شي حاجة، يعني الا ما هزيتيهاش على كتافك وديتيها للطبيب راه والو. هذه رسالة من عند خوكم بدر، الله يسهل عليكم، كنتمنى تساعدوا معاها. راه دائما كنخلي لكم الرقم ديال امي ناجيه في اول تعليق، الله يسهل عليكم، وقفوا مع امي ناجيه. كما قلنا لكم الطبيب دابا دينا هذيك الخطرة داك الاثنين، داز دابا 9 ايام، اليوم الثلاث، راه عاود دار لها ال contrôle. راكم عارفين امي ناجيه بالظروف المادية ما يمكنش كل مرة غتديها، خصها 5000، خصها 5000، الله يحسن العوان. الانسان غادي على قد حاله، غادي على قد المجهودات ديالو، هذا هو اللي كاين. واش نقول لكم، الله يدير شي تاويل ديال الخير، الله يدير شي تاويل ديال الخير. وهادو كما شفتوا هما الادوية اللي شرات. هادي ما كتوليش هادي ما كتوليش في الوراق اللي عاد تعمري، ما داخلاش في la mutuelle الفاصمه الرام هاي ما كيدوزوش. هادي خلاص كما قالت لكم الفاصمه. pommade وحده عطاها لي هو في الكتاب، وال pommade داخله، ال pommade تدخل دابا نديها تعمرها هاي والاخرى هي وياها. اما الفاصمه ما داخلاش، الفاصمه ما داخلاش، داكشي اللي قليل ما يدخلش. لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يشافيك فاطمة. فاطمة ولات شي شوية مزيان. يا فاطمة راه ولات بحال الزيزون كاع ما كتعرف مسكينه. ديري bye bye خالتي مليكة، ديري bye bye خالتي مليكة. خليها مسكينه. bye bye خالتي. خليها مسكينه. اليدين ديالها نشفو كندهنهم دابا وكنشفو دابا وقصاحو. الرجلين واليدين عاوتاني ولات كتعضهم. ها هي هي مسكينه راه منكوله من تما. منكوله بداك دابا مع سميتو حتى السنان اخوتي راه كينوضوا عليها. راه امي ناجيه راه عاد غادي نعاودو نشوفو عاوتاني شي طبيب ديال شي طبيب او طبيبه ديال السنان، لان الدروس كيبقاو يحرقوها مسكينه في الليل. وقفوا اخوتي معاها الله يسهل عليكم، اللي يقدر لا بال partage ولا بالمساعده اتصلوا على هاد السيدة مسكينه، فرحوها الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين، وتحياتنا لكم، وعطيونا ال partage. خالتي مناجيه اخر كلمة، قول لهم وقفوا معنا الله يسهل عليكم. الله يجازيكم بخير، اللي داير يدو سعداتو. واخا نوصل لكم الدعوة ديالي راه اللي عادت على قول الله اكبر. هادشي اللي كاين، وقفوا معاه. دابا هادي ما تلقش ديال الطبيب ولا خصك طاكسيتات، الطاكسيات ما كيبغيوش يدخلوا للحومه والو، ما كيبغيوش اخوتي الطاكسيات، كنلقاو صعوبات والله. الا كنجيبوا طاكسي صغير بالرغيب وبالمزاوقه، راكم عارفين طاكسي كبير يعني ما يمكنلهاش تجي طاكسي كبير، خصك تخلص 6 د البلايص. طاكسي صغير والله الا تيجي واحد الولد ديالهم هنايا مسكين هو اللي تيجيب لنا الطاكسي وبالرغيب وبالمزاوقه، وعاوتاني ملي كتهز عاوتاني خصك تهز البنت على كتافك، وعاوتاني تقلب على شي طاكسي انا مزاوق الله يرحم لك الوالدين. والحمد لله ربي كاين اللي كيلاقينا مع الناس اللي هما الناس مزيانين. اللي تيوقفوا، والله يلاقينا مع ما حسن منا. هذا هو اللي كاين. اذا اخوتي الله يسهل عليكم، حاولوا تبارطاجيو معنا هذا الفيديو، درنا لكم غير المستجدات فين وصلت مسكينه امي ناجيه. امي ناجيه مسكينه راه مازال معذبة مع البنت، الله يفاجئ عليها في هذا الاذان ديال المغرب. تهلاو لنا في راسكم وعطيونا ال partage لهذا الفيديو، والرقم ديما راه كنخليه لكم في اول تعليق. السلام عليكم. السلام عليكم، الله يهنيكم وسمحونا.